هنطبخ باميه النهارده باللحمه. تعالوا بس نبدا الاول طبخنا باللحمه ده. باميه عندي، باميه لحمه، بصل، سمنه، صلصه، ثوم، ملح، فلفل، شويه بهارات، وهنعمل له يعني احاوريكم ازاي نطبخ باميه بالتكات المظبوطه بتاعته وبال الايه الحاجه تخليها حلوه، تخليها شرقيه مظبوطه. معلقه سمنه بس، هي حاجه حلوه. هناخد بصلايه كبيره كده، يعني ممكن نعمل بطرمان هيبقى وصل للطبيخ. البطرمان ده ملح بسيط كده مش كتير، هيبقى في حاجه تخلي الطبيخ حاجه حلوه قوي، وهو صحي ومش وحش خالص، دهون صحيه مش ضاره. هناخد بقى اللحمه اللي احنا مقطعينها، ويا ريت تكون ملبسه ما تكونش حمرا خالص. يا مدام ماجده، بص انا كده حطيت اللحمه اهو، وبعدين فلفل اسود عليها كده واقلبها وخليها لغايه ما كلها ايه تاخد صدمه كده، تغير لها لون. فخليها شويه، ممكن كمان نغطي عليها احسن كده. كده انا مش هضيف عصير الطماطم غير لما تستوي. حط بصلايه هنا بقى، هي كانت عايزه طريقه تسيح الزبده ولا ايه؟ مش واخده بالي. وهحط انا بصلايه اهو، الحمص نقعاه، الحمص ايه نقعاه، واروح حاطاه كده مع البصله الكميه اللي انت عايزاها. انا خدت البصله تشويحه بسيطه وادي عليها الحمص، واروح حط عليه ميه، واسيب بقى الحمص يستوي مع البصل. بسم الله. انا حطيت ميه بالزياده، ماشي. طيب تعالوا بقى هنا، اللحمه هي لسه، اللحمه دي ممكن ازودها برضه ميه، مش هحط ما احطيش الصلصه لعصير الطماطم، لان عصير الطماطم بيعطل سوى اللحمه. فانا بزود ميه، بزود ميه شويه شويه كده لغايه ايه، مش ميه سلق، ميه شويه شويه. خلاص بس هديها بس ايه معلقه صغيره خل، معلقه صغيره، ممكن ما احطهاش ممكن ما احطهاش عادي، فاحط لها معلقه صغيره من السكر، يعني بتسرع سوى اللحمه ده اولا، وبتخلي بتضيع حموضه الحموضه بتاعه الطماطم، وتخلي طعم الباميه الجميل. يعني بص كام فايده ليها المعلقه اللي حطيتها دي، معلقه الصغيره دي. اظبط له ملح، دول مثلا 3 كوبايات من الرز، فبنحط لهم ايه قولي معلقه او معلقتين صغيرين من الملح او اقل كمان، تمام. في ميه الحمص زي ما هو كده، واروح حاطه ايه ميه الحمص بالبصل. انا حاطه ايه، حاطه البصل حمرته شويه، مش حمرته يا دوبك دبلته، نزلت معاه الحمص اللي انا قعاه من امبارح نقعيه ليله، وبعد كده حطي عليه ميه وسيب الحمص ايه يخش في السوى، يبقى خلاص ايه هيستوي والميه تشرب من طعم الحمص ده، تمام. واروح حاطه، عايز طبعا من الرز ده مع الباميه اعمليه، مش عايز تعمليه مع الباميه وعايزه يبقى طبعا هو وجبه متكامله لوحده، ده انت ممكن على فكره مع طبق سلطه خلاص، انا مش محتاجه حاجه جنبيه، يعني مش عايزه تحطي مثلا البيض المسلوق حلو جدا. وعندنا اللحمه كمان اهي لسه، بس فاضل لها برده شويه، هتاخد شويه وقت طبعا شويه، بس مش مشكله، ممكن احط لها بس الطماطم هنا معاها بقى تتسبك كده. انا دخلت اللحمه في السوى، هنزل عصير الطماطم واخليها تكمل معاها ايه سوى اللحمه والطماطم تتسبك شويه. ممكن ناخد حتتين كبار كده عشان ايه اللي عايز يطلعها يطلعها من الحل، عايز تعمليها حلقات صغيره اعمليها حلقات صغيره. حط ميه بالايه بالحجم المناسب اللي انت عايزاه للصلصه، سيبها تغلي بقى تاني. حط بقى الباميه، سيبها تغلي،
وتعالوا ناخد الثوم ندقه او نحطه نفرمه كده بالسكينه زي ما انتوا عايزين. هناخد هنا قولي كده ايه دول حوالي 10 فصوص من الثوم. تعالوا بقى هناخد هنا، انما دلوقتي انا هديها ثوم مفروم ني كده مع البن. ماشي، واخليها تستوي. طبعا كل ما تنقي بن صغير تبقى اشيك طبعا. وبعد كده هعمل طشه بالايه، بالثوم والكزبره الناشفه والسمنه. عارفين طشه الملوخيه شبهها، زيها زيها.